السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. الله ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا سبحان الله. الله عليك يا مولانا، جميل، حلو والله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله. سبحانك. نعم يا سيدي. سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. يا سلام يا سلام، جميل. ربنا إنك من ما شاء الله ما شاء الله. कहिए एक मर्तबा सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل أعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس 2-3 घंटे से बैठे हैं, दूर से नहीं الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحان الله الله أكبر الله يقويك يا سيدي الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم